السلام عليكم المتتبعين ديالي. غنبدا اليوم نعدل معكم ميريندا، نعدل ان شاء الله بغرير ونعدل الحرشه. يلا نوضوا من العكاز، نوضوا تحضروا لوليداتكم، داكشي ساهل ماهل وناجح 100%. غنعدلوا بغرير بلا تخمار، كيخمرش هاد البغرير. كنحتاجوا ليلو زلافه ديال السميده رقيقه، ومن بعد زلافه ديال طحين الفرص، ومغروفه ديال خميره كيماوية، وواحد sachet خميره كيماوية، واحد sachet خميره كيماوية ديال 8 غرام، شوية ملحة، ومغروفه ديال الخميره فورية. غنخلطوا الكل مع بعضياتو. كنشبروا جوج زلايف ديال الماء دافي، المهم على حسب الطحين اللي عندكم، تقدر تحتاجوا زلافه ونص، تقدر تحتاجوا جوج زلافات. كتعملوهم في الماكينة ومن بعد كتعملوا عليهم الخليط وكطحنوا. انا قلت لكم باغري بلا تخمري، ان شاء الله هي اللي تسخن مقلة وعملوا يطيب، كيجي غزال ومثقب. وبقاو معنا حتى الاخر. انا رجعت لكم، كنعملوا باغري ديالنا يطيبوا في المقيله. نتوما كتشوفوا كيفاش كيتثقب ما شاء الله، يجي غزال. دابا غنعدلو معكم الحرشه. كنحتاجوا لها جوج ديال كيسان ديال السميده وجوج كيسان ديال الحليب. شوفوا قداش كيسان، ماشي العنبه، ولا بغيتو تعدلوا كونديده صغيرة عملوا العنبه. نص كاس ديال الزيت، واحد بيضة، والخميره كيماوية، وشوية د المليحه، وواحد ال sachet ديال الخميره كيماوية، خميره فورية وخميره كيماوية، ديك ال sachet ديال 8 غرام. كنضيفوا الزيت وكنخليوه حتى يترمل معنا. ديك الساعة عاد كنعملوا البيضة وكنزيدوا عليها شوية الحليب ونطربوها بالطراب. ديك الساعة كنعملوا الحليب ديالنا كامل، كنكبوه وكنحركوها مزيان كتجي سائله. كنخليوها شي 5 دقائق عاد كنطيبوها. كتكون شربت السميده الحليب وتقالت شوية. على بوطه مهيله كنخويو الخليط ديالنا فيه ونخليوها طيب على مهال، ماشي بالعافية بزاف، ومقله تكون ما كتلصقش. سالينا هاد البغرير ديالنا كيفاش كيجي مثقب ورطب غزال، كيجي ناجح 100%. والحرشه ديالنا كتجي روعه منا، جربوها جربوها، كتجي كتذوب في الفم، كتذوب في الفم. اللهم أدمها علينا نعمة واحفظها من الزوال. ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة ليصلكم كل جديد.